السلام عليكم. النهارده جايبه لكم عروة الزرار من القماش. خلاص هنعملوها بتتعمل في جواكت اولا فقط. خلاص انا بحدد الثلاث خطوط دولت. الخط اللي في النص ده بيتحدد على مكان الفتحتين اللي في الزرار. خلاص وابدا اطلع فوقيه نص سنتي وتحتيه نص سنتي، وعرضه بقى عرض الزرار اللي انتي بتكوني محدداه للجاكيت. خلاص. في حاجة تانية معلومة، حتى طبعا هو الطريقة بالظبط كأنك بتعملي جيب شقة. خلاص فانت هتمشي على نفس الخطوات بالظبط. بس انا في كذا حاجة عايزة افهمها لك. انك انت وانت بتعملي، انا بعمل الجيب ده في اي جاكيت ليه جزء في الجاكيت وليه البطانة بتاعته. اللي بيتعمل فيه الزرار دوت، انا بعمل الزرار العروة دي، سوري. العروة دي بتتعمل في الجزء اللي فيه الجاكيت نفسه، لكن البطانة باعمل لها فتحة تانية. ليه؟ لأن أنا لو عملت العروة دي في الجزء اللي في الجاكيت مع البطانة بتاعته، العروة هتكلكع وهتبقى تخينة جدا ومش هتبقى شكلها حلو. فبعد بعمل العروة بالظبط كده، باجي بقى على الجزء بتاع البطانة ولازم اعمل لها فتحة. اديني كده بتعلمها بالقلم اهو عشان تحط مكانها في الناحية التانية، وهتبدأ تفتحها وتعلم مكانها بالظبط. خلاص زي ما انت شايفاه كده اهو، وهتعمل الخطوط بالظبط وهتفتحها. ليه؟ عشان تعدي منها، عشان تبقى عملت تعديتها من هنا وتعدي منها. بصي كده عشان تعدي منها، وبعد كده تحط لها فازلين دبل، وبعد كده تلزقهم في بعض هيبقوا حته واحده. وكده خلصت معانا معلومه.